السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون الصحة؟ طبعا مثل ما تدرون، اضافات تعديل ال mod clan جهاز مكافحة الارهاب. راح اشوفكم شنو ضفنا جديد، وان شاء الله يعجبكم. خليكم بالفيديو. سلاح نفسيته، ماكو تغيير هنا. طبعا شباب، ناخذ سيارة ونروح للمكان اللي عدلناه. طبعا شباب، انا متأكد ان المكان راح يعجبكم كلش. تحرك منا. بين بين بين، حيكم حيكم. شوف يا ولد، هذا علم العراق. التفتيش تباوع. الله الله، هذا ال mod المعدل. شوف يا ولد، علم العراق، وضعفه مركز تدريب clan جهاز مكافحة الإرهاب. حياكم الله يا ولد. طبعا ال mod راح يكون جميل وتصوير سيناريوهات. راح اشوفكم بعد شوي عن ال mod. كنا ناخذ صورة حتى نحطها. والله حيوه، اضافة كلش حلوة. راح نطب لجوا. هاي هنا كل السوالف مال التصوير. تمام يا ولد، هذا علم العراق بس بعد ما مكمله. okay، هنا راح يكون سيناريو كلش حلو راح يصير. هنا ملفات، هنا غرف، عندك هنا اللوكرات. نسوي تصوير هنا مرتب. هنا شغلة حلوة مرتبة، ذنو عليكم توابيت ماشيين، لوكرات وبعد لوكرات. حيا الله clan جهاز مكافحة الإرهاب. وهذا ال mod قدامكم يا ولد، mod سويته كلش حلو طبعا. وعندك mod clan مكافحة الإرهاب رقم 1، طبعا لحد الآن عليه صيانة وما جاي النشر، ما أدري ليش. حاليا جاي مبدع هنا. تمام يا ولد، هذا شارح هيك سويته مال التصوير. جراج. ايوه يا ولد، العلم العراق ما سولف لكم عليه. ايوه ايوه ايوه، طبعا راح يتم نشره ان شاء الله يعجبكم. وهذا ال mod قدامكم، وتحياتنا للجميع. والهجين في قسها عينها وما ترد لما.